اذا عندك شك في مقاومة الانسولين نعمل هذا التحليل، راني نبقى ثابتة باش تحكموه capture. هل يحتاج وصفه طبيه؟ لا، يكفي انك تروح صايم لاي مختبر ونعت لهم ال capture. هل نفسه للكبار والصغار؟ نعم، في المختبر رايحين يطلبوا منك العمر باش ياخذوه بعين الاعتبار. هل سعره غالي؟ لا، سعره ما بين 90,000 ل 130,000. إذا طلبوا أكثر شوف مختبر آخر. هل نتيجته تظهر بسرعة؟ هنا نحط علامة استفهام، لأن الجواب حسب واش خرجوا في التحاليل. إذا كانت عالية بزاف يمكن أنهم يطلبوا منك مهلة باش يتأكدوا. هل كل المختبرات يعملوه؟ نعم. لما تخرج النتيجة واش ندير بها مادام ما رحتش للطبيب؟ صور النتيجة وبعثها لي في الخاص. إذا سلبية نقول لك روح مهني ما عندكش مقاومة أنسولين، وإذا موجبة ومرتفعة نقول لك لازمك طبيب مختص، وإذا كاين بصح منخفضة يكفيك فقط ريجيم، إما وحدك ولا مع مختص تغذية. باش تضمن بلاصتك في هذه الاستشارة المجانية اكتب في تعليق مقاومة الأنسولين، وما تنساش دير متابعة، حفظ، partage للفيديو باش كي تخرج النتيجة تلقاه إن شاء الله.